السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم اخوكم مروان، واليوم ان شاء الله بعلمكم كيف تطلعون موتر مغرز من الرملة. طبعا في بلادنا البلاد كلها رملة، كلها رملة، والشباب داخلين وطالعين من البر، فاللي يدخلون توهم يداد على البر وشي في اغلب الاحيان موترهم يغرز في الرملة ويعلق، فيبون يطلعونه. فكيف يطلعون هذا الموتر بنعلمكم هذا الشيء ان شاء الله اليوم. اول شيء بنسويه الحين ان نغرز الموتر، مثل ما تشوفون الموتر مو مغرز وعادي. فأول خطوة نسويها أن ندفن الموتر تحت، بنخليه يغرز بحيث أنه يكون وايد صعب أنه يطلع، أو يبين أنه وايد صعب أنه يطلع. فخلنا نبدأ بسم الله. الحين الوضع مأساوي، شوفوا كيف هنا رملة كل مكان. زين، الحين براويكم من برا كيف الرملة واصلة لين الباب، فالموتر كله تحت في الرملة سواء من قدام أو من ورا. زين، الصوب الثاني بعد من دفن في الرملة. زين، فحين بنبدأ بالخطوة الأولى. الخطوة الأولى شو هي؟ أن ندخل السيارة نخليها مفتوحة، ما نسكر السيارة عسب تبرد، لأن في أغلب الأحيان الموتر يوم يغرز يحر. فنبغى ندخل ونفتح البونيت، نبغى نفتح البونيت عسب الموتر يبرد، بس بدون ما نسكر الماكينة عسب المراوح تتم شغالة. نسوي أول خطوة. أوكي، ونفتح البونيت. حلو. ثاني خطوة تبون تسوونها، تبون تصيرون عند التاير وتخفون الهواء من هني. زين، تبون تخفون الهواء عن التاير، تبون توصلونه تقريبا بين ال 13 وال 15 بي اس اي. طبعا هذا الشيء صعب ينحسب اذا ما عندكم الجيج، فتقدرون اما تنسمون الهواء من التاير عن طريق اي قطعة تحصلونها، فبتفتحون الكفر. زين، وبس بتضغطون عليه من داخل هني، بس بتضغطون عليه شي. بهاي الطريقة يبالكم يمكن تقريبا 90 ثانية، تقريبا 90 ثانية ممكن تكفي. زين، او ممكن تستعملون هذا، هاي القطعتين يساعدونكم وايد ان تنسمون على التاير اسرع. ليش؟ يبطلون الولف اللي داخل ويخلون الهواء يطلع اسرع. هاي القطعة فيها مغناطيس، هاي ما فيها مغناطيس، فبكل بساطة تدخلونها وتلفونه وتطلعونه برا. فانا الحين بطلع الهواء من التواير الاربعة الى ما وصله تقريبا بين ال 13 وال 15، وبنرجع للخطوة الثالثة ان شاء الله. زين، الحين نسمت انا على التواير الاربعة، فبرجع هني عند البونيت بسكره. زين، وبركب السيارة عشان اسوي الخطوة اللي بعدها. مثل ما تشوفون السيارة بعدها مدفونة نفس الشيء، حتى من داخل كل شيء داق، الرملة ما تغير ولا شيء. زين، فبنركب السيارة. شو بنسوي؟ اول شيء نبغى نسويه نحط الجير في الواحد. اوكي، شوفون ام 1 على اليمين، مو في الدي، في جير واحد. زين، هذا اهم شيء. عقب نبغى نشغل الفور ويل، نبغى نتاكد ان الفور ويل شغال والفور ويل الثقيل. في نوعين من الفور ويل، في الفور هاي اللي فور وسهم على فوق، والفور لو اللي هو فور وسهم على تحت. نحن نبغي الفور لو، يوم مغرز تبغي تستعمل الفور لو، يوم تسوق سواقه عاديه تبغي الفور هاي، بس الحين لان مغرزين نبغي الفور لو. كيف ندخل في الفور لو مود؟ اول شيء لازم نحط الجير في الخالي اللي هو النيوترال ان. اوكي، عقب نحوله الين الفور لو. في بعض المواتر يكون مكتوب 4 ال غير عن 4 لو، في مواتر ما فيها الفور لو فتمشي بدون الفور لو، لكن المواتر اللي فيها هذا هو يكون يا سهم على تحت يا 4 ال او 4 لو اللي هو الدبل الثقيل. عقب ما يشتغل الدبل الثقيل نبغى الحين نبدا نحاول نطلع الموتر. بداية بننزل بالجير في رقم 1. في مواتر يكون M1، في مواتر يكون S1، مثل ما تشوفون هني رقم 1. اوكي، مو ب2 3،
رقم 1. زين، فبنبدأ الموتر من رقم 1 ونبغى نحرك الموتر بس كيف؟ شوي شوي. يعني الريس خفيف. يعني شوفوا هالار بي ام اللي على اليسار، الار بي ام مفروض ما يكون وايد عالي. يعني مثلا هذا اكثر شيء، هذا اكثر شيء بس. اوكي، 1.5 2، بحيث ان التاير يدور خفيف. تبون يدور وايد بطيء. زين، في نفس الوقت تبون تلفون السكان يمين يسار. ساعات يكون قافل. الحين مثلا السكان عندي قافل ما يلف اكثر، تبون تلفونه وتلعبون بالريس شوي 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 الين ما يفتح السكان، وبعدين تلفونه على راحتكم يمين يسار. بس اهم شيء الار بي ام يكون وايد. هنا انا ببدا والف السكان خفيف يمين يسار على ريس خفيف، ريس وايد خفيف. زين، براويكم من برا شو اللي يستوي الحين. نفس الشيء، ريس خفيف، تاير مفروض يدور شوي شوي، مول شوي شوي على راحته. بس هذا يكفي. الموضوع يباله صبر، لازم واحد ما يستعجل على الموتر. بتلفون يمين ويسار وريس خفيف. يملون يمين يسار ريس خفيف، ابدا ما تزيدون الريس. لو شو ما يصير خلي الريس على راحه، شوي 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 ويطلع الموتر. خلني انزل الحين اراويكم كيف كان الوضع وشو استوى عقب. طبعا مثل ما تشوفون الحين الموتر برا ما مغرز ابدا الحمد لله. وهاي الرملة يمكننا مغرزين. ما تم شيء في الموتر، ما دق، ما تم ولا شيء، ما دق من كل مكان. من تحت ديفرنشن تواير كانت غاطة، لكن الحين الحمد لله طلع الموتر بدون قلص، بدون ما حد يسحبه، بدون اي شيء. اهم شيء الحين تاخذون راحتكم وانتم تسوقون، ما تدوسون وايد لان التواير ما فيها هو. لو تلاحظون التاير شويه منسدح على الرمله، ما في وايد هو. فلازم على راحتكم تمشون، بالذات في الشارع ما تطوفون 60 50 60 كيلو لين ما توصلون محطه تعبون التواير هو. الله يحفظكم ونتمنى ان تكونون استفدتوا ويانا اليوم.